أدري أقول صبحكم أو مساكم. أنا عموما أصور في فترة الصباح، ما يندرى متى بنزل لكم إياها مساء أو صباح، بس عموما أسعد الله كل أوقاتكم. أول وصفة بعد الحج بتكون اليوم عندنا طبعا أكيد باللحم الأضحية. راح أخذت كذا كتف كامل أو ربع كامل وراح أسويه معاكم بالفرن. بنسوي تتبيلة مرة حلوة، أكيد راح تكون برعاية بهارات التوليفة. بهاراتنا مش أي ولا زي مش مدح، بس اللي جرب أكيد يعرف. عموما حطي البهارات اللي تناسبك، أنا بحط بهاراتي. بنسوي اليوم بنحط اللحم بالفرن، راح نتبله مع بعض وراح أحط معاه مجموعة من الخضار والبهارات. والتتبيلة راح تكون عبارة عن معجون طماطم وماسترد وكركم ولون صفار وملح وبهار اللحم أو بهار مشكل أو أي بهار أنتي تحبينه. راح نضيف عليها شوية خل، شوية زيت زيتون أو زيت عادي، وبنحط عليها شوية موية، وبعدين راح نتبل فيها اللحم زي ما راح تشوفون معاي بعد شوي، وندخلها الفرن تقريبا 3 ساعات. فأنا بسويها وبصور الوصفة كاملة وبعدين بنزلها لكم. عندي أيضا بهار بديل الماجي أو من التوليفة، أو بديل ماجي أو ماجي عادي. راح نذوبه بشوية موية وراح نحطه في قاع الصينية زي ما راح تشوفون معي بعد شوي. عندي أنا أيضا من مجموعة بهاراتي بهار الحشو تسكيرة القدر، تحطينه على وجه الرز من فوق وتسوين فيه الحشو. أيضا راح أسوي فيه الحشو بإذن الله. معجون الطماطم والخردل، ما عليكم من صوت صرقعتنا، الكركم واللون، وبهار التوليفة حق اللحم. أحط كمية كذا حلوة عشان تعطي نكهة حلوة. وراح أحط شوية زيت، أحط شوية زيت. هو في شحم فعشان كذا ما كثرت زيت، لأن ما شاء الله تبارك الله مليانة. عندي هنا شوية خل، بحط شوية موية ونبدأ نخلط هذه المكونات كلها مع بعض. راح أتبل فيها اللحم. يدي صارت صفرة ما شاء الله تبارك الله، ريحته بدأت تطلع. حاولوا تخلونه كذا شبه سايل، عرفتوا؟ ما تخلونه جامد. دائما في تتبيل الأشياء اللي بتشوينها خلي تتبيلتك سايلة أفضل للتتبيل. بهارنا ترى مش أي ولا زي تقدرون تستخدمونه حتى في كبستكم. يلا يا جماعة، هذا اللحم حقنا، هذا ربع كامل كتف وضلع. سويت فيه شقوق شوي، عرفتوا؟ غسلته ونشفته، ضروري تنشفونه أحسن، مش أحسن، هو ضروري. وهذه التتبيلة حقتي باخذ وابدا اتبل اللحم. تبلوه مرة مضبوط، خلوني اتبله من الاعلى والاسفل ومن كل مكان وارجع لكم. شوفوا يا بنات، مسجتها عدل مدل. هنا حطيت الثوم، حاولت في الفتحات اللي انا مسويتها احطه، وبحط الخضار كلها، البصل، الفلفل البارد، الجزر، الخضار اللي انت ودك تحطينها حطي في كل مكان. حطيت الخضار كلها فوق اللحم. في عندي هنا بهارات حبنات، هيل، قرفة، ورق، حطوه يعطي نكهة حلوة بعد. عندي هنا من مجموعة بهاراتي بهار بديل الماجي. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، خضار طبيعية خالية من الجلوتين، خالية من الأملاح، كل بهاراتي. راح أذوبه في شوية موية، تقريبا 3-4 كوب على هالكمية أو ممكن أقل، شيء بسيط بس عشان يطبخ. لأن بعدين راح أخذ هذا المرق اللي بينزل من اللحم ومن الخضار من السوائل وراح أكبس عليه. هنا ذوبت بديل الماجي من بهارات التوليفة وراح أصب شوي هنا وهنا وهكذا. حطيت يا بنات حول كوب، مش 3-4 كوب، حطيت حول كوب ماي. وراح أغطيه بورق الزبدة والقصدير وندخله الفرن على حرارة 200 أول ساعة، وبعد ساعة راح أخليه حرارة 180، تقريبا ساعتين. نكشف عنه وناخذ المرق اللي فيه ونزيده ماي طبعا ونكبس عليه وش اسمه، لا إله إلا الله. وبعد إيش ونخليه يتحمر وبس. هذا يا بنات نحط ورق الزبدة ونجيب القصدير ونحطه فوقه وندخله الفرن وبس. هذا قصدرناها يا بنات وحطينا ورق الزبدة وكلش. اكتميها مرة مضبوط مرة مضبوط علشان تستوي زين وتصير مرة ذايبة. راح ندخل الفرن زي ما علمتكم. يا بنات يا اشياء صورتها، بس يعني ما يحتاج اصورها كل شوي لاني دائما اسويها معكم. هذا الدقوس سويته طماطم، فلفل حار، كزبرة، خل، ملح، كمون،
واللي يحب يحط ثوم، وبعد ايش حطيت، ومعجون طماطم بس. فرم خشن حيل لذيذ، وشوية فلفل بارد. وهنا هذا خلطة بهارات، طبعا بستخدم بهار تسكيرة القدر، هذا اللي باقي في بهاري، بس عندي مخزون، يعني أنا صاحبة الحلال أكيد عندي. حطيت هيل، أحب نكهة الهيل أنا في الحشوة، وبهارنا شوية كركم عشان اللون، وملح بس. وبسوي حشوة البصل. وبس، عاد ما يحتاج أصورها، لأني نفس الحشوة هذه في وصفة رز العزايم اللي سويتها من قريب قبل العيد. بنات بعلمكم بعد شيء مرة حلو، ممكن تشوين الخضار حقتك، تشوين الفلفلة، تشوين الطماطم، وتشوين الثوم قبل ما تحطينه هنا، بيعطي طعم حيل خرافي، مرة لذيذ. سبق وسويتها، بس اليوم سويتها بالطريقة العادية. هنا ما شاء الله تبارك الله تم 3 ساعات، راح افكه معاكم، خل افكه وارجع. شوفوا هنا ما شاء الله تبارك الله، اصلا مبين كيف العظم اللحم تفسخ من العظم. الان السوائل الموجوده هنا راح نشيلها ناخذها، عشان بحطها على الماء اللي راح اسلق فيه الرز او اطبخ فيه الرز، عشان ياخذ نكهه اللحم. وهذا راح نخليه يتحمر. زيتنا رزك يا الحبيبه، اذا حطيتيه لا تحركينه، اول ما تحطينه بس حركيه وخلاص، لا عاد تجيسينه نهائيا لحد ما تبدا الحفر تطلع. اقول لكم ايش راح تسوون. طبعا هذه اشياء ما راح انزلها بالانستغرام، بنزل بس وصفه اللحم. من الاسرار يا بنات، شوفوا نشف الماء شوي، بس طبعا باقي في ماء. من الاسرار يا بنات، حطوا حليب، وحطوا لحظه نجيبه، وحطوا عصير ليمون، ينصع ويعطي طعم مره لذيذ. هذه من اسرار الهنود عموما اصلا تعتبر. ينصع ويعطي طعم مره لذيذ، والحبه نفسها تطول. بحط بهار التسكيرة على الوجه، وبحط الحشو على جنب، واقصر عليه مرة، واغطيه تقريبا من 20 ل 30 دقيقة، وبيكون جاهز. حطيت بهار التسكيرة على الوجه كذا شوي. بهار التسكيرة حقنا مرة لذيذ، مرة لذيذ، اللي جربه ما يستغني عنه صراحة. طبعا فيه مسمار، فيه زر الورد، فيه زعفران، فيه شغلات مرة حلوة، ونكهة مرة لذيذة وغير. وفي يعني مجموعة من البهارات. المهم حطيتها كذا بس على الوجه. ريحة رزيزتي شيء مش طبيعي، ما شاء الله تبارك الله. بنغطيه الآن وعلى أهدى حرارة 20 دقيقة، وخلاص حين كل شيء مستوي وجاهز، ننتظر بس الرزيزات تخلص. وهنا ما شاء الله تبارك الله خلصت لحمتنا، ننتظر رزيزاتنا تخلص، وخلاص نسوي لها عاد جلسة التصوير. وهذا رزيزتنا ما شاء الله. بشيل الأشياء هذه، تشوفونها شلون، شايفين، حبة حبة. والله ما ادري ايش اللي بينعكس بهالصحن، المهم انه ما يعكسنا، يعكس الجوال كله واحد. اهم شيء تسمعون الصوت. يلا علينا وعليكم بألف عافية. عاد شوفوا بعد ما نتغدى بنزل الصور، بس الحين بخلص واصوره وبعدين انزل لكم الصور. ما شاء الله تبارك الله. خلص ترزيزتنا بعدين اشارككم الصور، بس الان شوفوا معاي الحيماتنا شلون، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذا ما ينفع الا بالخمس، بالملعقة لا ما ينفع. ايش رايكم يا شباب؟ ما شاء الله صراحة عوضت لنا وعرفاتك. الحمد لله بالعافية. جربوها تموت.